السلام عليكم، كي دايرين؟ بخير؟ لاباس عليكم؟ صحه بخير؟ هانيين؟ بون ان شاء الله غادي نحاولوا نكملوا ليكزيرسيس ديالنا ديال لاميناجمون دين كافي. غادي نحاول ان شاء الله نبدا من الاول باش حتى اللي باقي عنده شي مشكل، يعني كيفاش يبدا يقاد لي ريغلاج ديال لي مير، كيفاش يتعامل مع لي كلوازون دانتيريور، كيفاش يتعامل مع لي زوفيرتير. هذه فرصه باش يحاول يتبع معنا خطوه بخطوه ان شاء الله. اول حاجه غادي نبداو بها هي غادي نجي لابواط دوتيل. هنا هاد لابواط دوتيل عندنا فيها لي زوتيل دو سيليكسيون كيف ما كتشوفوا. هنا عندنا اوتيل فلاش وعندنا اوتيل زون دو سيليكسيون. اوتيل فلاش ملي كناخدها يعني اي حاجه نقدر نسيليكسيونيها في لاسين. زون دو سيليكسيون عندها حتى هي الدور ديالها، غادي نشوفوه ان شاء الله منين ندخلوا في ليكزيرسيس مزيان. عندنا هنايا لي زوتيل دو ديسان اللي عندنا فيهم مير، بورت، فونيتر، بوطو، بوتر، اكسيتيرا. عندي كذلك هنايا لي زوتيل دي دوكيومونطاسيون اللي عندنا فيهم كوتاسيون، كود دو نيفو، تكس، ديتيكيت، اشير، لين، اكسيتيرا. عندي هنايا اوتر، يعني كاين دي زوتيل وحدين اخرين اللي هما تكميليين اللي نقدر نوظفهم في بزاف د الحوايج حتى هما مهمين. بون انا اول حاجه غادي ندير باش نقدر نرسم ولا نبدا الديسان ديالي. هنا كيف ما عندكم في الدوكيمون اللي عطيتكم ديال الريد شوسي موديفي، غادي نبداو باوتيل ميغ، يعني غادي نمشي للديسان وناخد ميغ. غادي تلاحظوا معايا راه ملي كنمشي عند شي اوتيل اوتوماتيكمون راه كيعطيني الراكورسي ديالها اونتر بارونتيز. ما عطانيش لحقاش شي شويه تقولي على حسب لونغوجيسترمون ديال لا فيديو، داكشي علاش ما عليناش. دونك كنكليكي على الميغ. اول حاجه ملي كنكليكي على الميغ غادي تلاحظوا باللي كيعطيني هاد لوبسيون بار ديفو ديال الميغ اللي فيها لي بارامتر ديالو سكوندير. ملي كندير دوبل كليك على الميغ ولا كنكليكي على هاد ديالوغ دو ريغلاج راه كيعطيني اكزاكتومون لي ريغلاج اللي خاصين بالميغ. فافو دير لا اوتور ديالو، لو نيفو ديالو، و لالتيتيد ديالو، وكيعطيني تيب دو ميغ، واش بروفيل ولا كومبوزي ولا سامبل. سافو دير عندنا هنايا 3 تيب. عندي بروفيل، تيب الاولاني خاص بلي زيليمون ديكوراتيف. باغ اكزومبل غادي نصاوب شي كورنيش ولا غادي ندير شي ارك ولا شي حاجه، كنوظفو هاد البروفيل كومبلكس. دوزيام تيب كيمثل ليا الميغ كومبوزي. سافو دير ميغ كومبوزي يعني بغيت نصاوب مثلا شي دوبل كلوازون. باغ اكزومبل عندي دوبل كلوازون اللي فيه 3 كوش ولا 4 كوش. باغ اكزومبل ان بارتي د ماسونري ديال 10 سنتيم، ان بارتي فيد، ان بارتي اللي غيكون فيها البوليستير باغ اكزومبل، و ان بارتي وحده اخرى ديال البوليستير. هادشي كيتستعمل بوغ ليزولاسيون، يعني كنحتاجو نخدمو بهاد تيب كومبوزي بوغ في لي ديتاي دي كلوازون. وعندنا هنايا تيب سامبل اللي كنخدمو به في الغالب، يعني هو اللي كياخد كيف تنقولو حنايا القسط الكبير في الخدمه. ملي كنكليكي على الميغ سامبل اوتوماتيكمون كيعطيني هنايا ليبيسور ديالو. هو نورمالمون هنا يعطيني 0.37 بار ديفو لحقاش كان هو بار ديفو في الكومبوزي، والكومبوزي عنده واحد ليبيسور فيكس، داكشي علاش بقى عاقل ليا على 0.35. تنكليكي على السامبل انا وكنجي نشونجي في عوض 0.35 غادي نقول ليه مثلا 0.20 على حسب ليبيسور دو ميغ اللي عندي في ليكزامبل ديالي. هذه من جهه. مساله اخرى كنمشي دابا لا هوتور. كنجي لا هوتور، هنايا عندنا السومي دو ميغ. غادي تلاحظوا باللي السومي دو ميغ هو عاطيني البروميير ايطاج. سافو دير هاد الميغ ديالي راه غيوصل عندي البروميير ايطاج. انا هنايا غادي نقول ليه لا، نقول ليه انا بغيت مثلا كل نيفو يكونوا فيه لي كلوازون ديالو يترافيرسيوش ليا النيفو د الريد شوسي ويطلعوا ليا البروميير ولا الدوزيام، حيت انا راه كيعطيني لو شوا نقدر نوصلو حتى للطواتير على حسب لي نيفو اللي عندي ديجا كريي هنايا. وهادو كيمكن لنا نزيدو فيهم، يعني كيف تنقولوا نزيدو الدوزيام، تروازيام، كاتريام وحنا طالعين. بون هنا غادي نقول ليه انايا
نو ليي، وغادي نشوف لا اوتور سو بلافون اللي هي اش اس بي اللي عندكم في البلان دارشي 4 متر. يعني كنجي هنا كنقول ليه 4 متر في لا اوتور. هنا كيبقى عندي لالتيتيد. لالتيتيد سافولير الارتفاع ديالو ابارتيغ من 0 هو عاطيني هابط لتحت، يعني بحال اللي ناقص، بحال اللي راني حفرت الارض وبديت كنبني الحيط ديالي، يعني بحال اللي حفرت واحد 13 سنتيم عاد بديت كنبني. انا غادي نقول ليه لا، غادي نقول ليه بلي خصني نبني من 0. فوالا، يعني هادو هما كيف تنقولوا لي بارامتر دو باز ديال الميغ ديالي، بلا ما ندخل في لي ديتاي الاخرين حيت داكشي غادي نشوفو معاكم ملي غادي نتعمقوا اكثر في ليكزيرسيس. كنقول ليه اوكي. اونسويت كنجي ديسيني. دابا نورمالمون هنايا ملي كنسيليكسيوني المي غادي تلاحظوا راه كيعطيني كيف قلت لكم هاد لوبسيون بار ديفو ديالو. هنا عندنا اوبسيون دو جيومتري. هنا فما نشوف هاد الفلاش هذا كيعني بلي عندي دي زوطخ تكنيك دو ديسان، حيت دابا هادي سي ان تكنيك كونتيني. هنا عندنا سامبل، نقدر مثلا سبيسيفي لو بروميير بوين و سبيسيفي لو دوزيام بوين وكنوقف. هنا عندنا كونتيني سبيسيفي بروميير بوين، دوزيام بوين، تروازيام بوين. ملي هنايا ملي كنبغي نفاليدي راه ماشي كندير اونطري ولا ايشاب. الا درت اونطري راه كيفاليدي ليا بوين وحده اخرى، وإلا درت ايشاب غيمشي كلشي. دونك شنو كندير؟ كنديسيني، وملي كنبغي نفاليدي كنكليكي على نفس البوين اللي ساليت فيها. اوكي. عندنا كذلك ريكتونغل، كنسبيسيفي لو بروميير بوين و كنسبيسيفي لو دوزيام بوين. عندنا كذلك انكليني، كنكليكي كنعطيه واحد لونغل و كنفاليدي. فوالا، هادي بارتي الثانيه.